زوينه. ما كنتش غندير الفيديو هذا، ما جاني واحد السؤال بشكل وانا غادي نجاوب عليه. قال لك كيفاش motivation ما عنديش، كاين كيفاش motivation، ملي كتجيب motivation. عاود واحد الحاجه، شوف عندك بزاف ديال الاصدقاء صحابك ياك، ولكن راه واحد راه ما عندكش. قولوا حنا تقدر يكون عندك واحد، كاع هذوك صحابك الشي فهمتيهم مزيان، كلشي كيبغيك طيح. la famille ديالك ما يحملوكش، كنهضر لك بصراحه، كنهضر معاك. la famille ديالك ما كيبغيوش قدام، فهمتي؟ كاين واحد ال compétition راه بواقع، عندك واش ولد خالتك وبنت خالتك ولد عمتك ولد عمك، كاين compétition قليل اللي كتلقى بحال هكا. كاين compétition خايبة، بس سمعتيني ولا لا؟ كاين compétition ديال شوف ولد خالت فلان، شوف بنت خالت فلان، شوف هذا، فهمتيني؟ واه فهمتي، ما كيبغيوكش، ما كيبغيوكش تكون هنا، تكون صغير وتزيد تطلع، ما كيبغيوكش، ما كايناش هاد القضية، ما كايناش، صعيبة، ما كتقبلوهاش، واش فهمتي؟ ما كتقبلوهاش. donc هادي motivation، يعني ما خصكش تخلي دوك الناس يشوفوك كطيح. انا ما كنهضرش على la famille ديالي، بالعكس ما عنديش هادشي في la famille، ما كنهضر بصفة عامة. ما صحابك شحال ما خصكش تخلي دوك الناس اللي قالوا لي ضحكوا عليك يشوفوا فيك يقولوا ها لا، ما خصكش. ولكن ملي غتنجح ما غاتكونش، ما غاديش حد تقول لهم واه رجعت، لا بقى غير غادي، ما تسوقش لهم. هادي motivation. يقدر يكون عندك صاحبك دابا بزاف، عندك بزاف ديال الصحاب، ولكن راه واحد راه ما كاينش. وغنعاودك ونعطيك l'exemple، اخر مرة عطيت l'exemple هذا، نهار سقطت في الباك كان عندي اعز صديق عندي، كنت كنمشي انا وياه، نجي انا وياه ديما. منين نجحت جيت عندك شو قلت لي مبروك وانا سقطت. ملي قلت لي درست المدة قلت لي غنسافر غنمشي لميريكان، قال لي لا بقى معايا، بابا غياخذ لي طوموبيل، بابا غياخذ لي دار، غيعطيني فلوس، بقى معايا، غنشد طوموبيل ونخرجوا ونضحكوا، بقى معايا وكرهنا ما كندير في الغربة. هذا صاحب، هذا ماشي صاحبي، وضربت عليه ما ضربتش عليه، ما ماشي صاحبي، كان عزيز عليا. دابا كنقولوا ما كنتيقش، الصحاب ما كاينينش. راه نقول لكم اش، راه اي واحد يقول لي صاحبي ولا 20، انا نقول لك واحد اللي كاين ولا جوج ولا بوحال كاع، راه ما كاينينش اصاحبي، راه ما كاينينش. وداك الشيء اللي قال بابا غيدير لي، بابا غيدير لي، بابا غيدير لي، درتو بوحدي بلا ما نبقى نهضر بزاف. donc متبقاش تقول لي انا هادي ولا هادي، متبقاش، ما كايناش motivation، ما كايناش هادي. حط واحد 5 سنين، واحد ال but ديال 5 سنين 6 سنين، حطو، وحتى واحد ما يقرب لك ليه، حتى واحد. عاد واحد 5 سنين 6 سنين انت باقي واخا شغل 33 عام، حط واحد هذا ديال 5 سنين. العام الاول راه ما غتنجحش فيه، العام الثاني راه ما غتنجحش، العام الثالث راه ما غتنجحش. الا نجحتي مزيان ما غتنجحش، mais تبقى تحاول وكتعلم وكتثق بيه. العام الرابع والخامس غتنجح وغتمشي بعيد، وغتمشي تثق فيه، كنهضر معاك، وتزيد تمشي بعيد وغطيح عاوتاني. راه غطيح لانك ملي توصل غتكون داير خصك تزيد شي حاجة اخرى عاوتاني، تبقى تزيد وغطيح عاوتاني. كيخصك تعرف كيفاش تنوض. الحياة راه هي هادي، الحياة راه ماشي باباك ما يبقاش، ماماك ما تبقاش لك، خوك ما يبقاش ليك، راه حتى حاجة ما تبقى ليك. كتعرفك انت اللي كاين، انت اللي كاين بوحدك، انت اللي كاين. علاش كتبقى تقلب على دري ولا دري يعاونك؟ علاش؟ donc سير la salle، سير la salle تريني، ال motivation هي la salle. سير la salle تريني، دير motivation، ملي غتشوف راسك غادي كتبدل الثقة غتزاد. ملي غتزاد الثقة حتى حاجة شي صور تحطو قدامك ما تعقلش عليه، حتى حاجة ما توقفك، حتى حاجة في الحياة ما توقفك. عطيني حاجة وحده، حاجة وحده غتوقفني على هادشي اللي بادي فيه، حتى حاجة ما كاينه. واخا تصير 10 سنين اللي كان، المهم غنوصل وغازين غنوصل، وحتى خص توصلوا، اي واحد خصو يوصل، فهمتي؟ نقدر غدا ما يبقى عندي والو، كي غنعاود ازيرو وغادي نوصل عاوتاني. هادي الحياة، الحياة هي هادي. الحياة راه ماشي خروج واللعيبات. شو كنتي ناس صحاب samedi soir وداك الشيء، راه انسى واحد 5 سنين تلقاهم باقيين هما من الاخر. عصبتوني والله الا عصبتوني بالله. المهم العائلة هي الرقم واحد، هذه هي اول حاجة كاينه. عندك واحد المثال ديالي انا، واحد المثال، واحد المثال ديالي انا. صح، مع واحد الدريه في 2010، ياك تاشا في 2010 تفارقات معايا. علاش تفارقات معايا؟ باقي عاقل عليها. خرجات مع واحد با خدي طوموبيل، فهمتي، عنده الصريفه وعنده اللعيبات وهادي. الوقت كدور اصاحبي، الوقت كدور. ودابا دابا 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 كتصيفط لي في les messages بزاف. هادي راه motivation، انك وصلتي واحد الحاجة وهاديك، فهمتي؟ يعني عمرك تشوف راه عندك ما تبقاش تفكر تقول ناري شوف هذاك كيدير وهذاك كيدير. اغلبية بابا تبغى دير طوموبيلات، دير هذاك الشيء ديالك انت بوحدك اصاحبي، هذيك هي الرجولة، واش فهمتي؟ الدراري ملي جيت انا جيت ساقط الباك ياك، تمشيت على رجلي، بزاف، بقيت بلا ماكله شحال من نهار، ما كانت لنا انترنت لا والو، كتبقى 5 الصباح كنشطو بيساج، كنمشي للمدرسة، مورا المدرسة كنتريني تما. ومورا المدرسة الجامعه، من fac مورا كنمشي للخدمه، نخدم الخدمة ونرجع في الطوبيس كنت حتى 11 ليل 12 ليل، كنطيب لي الماكلة ديالي ونغد ليه نفس الشيء عاوتاني. درتها مده ديال عام ونص، عام ونص درتها. تصاحبت مع واحد الدري واش كديني وتجيبني، عام ونص درتها بقيت بحال هكا. ومدرسة كاين نكملها في عامين ونص، ياكو كملت انا 3 سنين ونص. انا عامين ونص كان نتخرج، كملت على 3 سنين ونص. علاش؟ كنت كنخدم نتكرفس ونخلص المدرسة بفلوسي، وكنحيد من الماكلة والبروتين ونخلص فلوسي. علاش؟ باش الا سقطت حتى واحد من la famille يحل فمو، الوالد ديالي ما يحلش فمو، كنضرب في الواقع ما يحلش فمو، ما سمعش قريتك سقطتي، لا لا، فهمتي؟ ولكن ملي كتنجح كتحس بواحد النجاح ما درتيها انت اللي قريتي راسك انت. انا فين انا بابا نقول له خلص ليا، هو راه ساعة خلص لي ثلاثة الاقسام المرة الاولى، ولكن صافي من بعد قلت لي لا انا ندير باش انا سقطت انا نتحمل المسؤولية حتى محل فمو. ولكن ملي نجحت واحد الفرحة ما كتصورش، ولكن انت درتيها، فهمتي؟ انت اللي كدير. ملي كتاخذ ملي كتاخذ واحد الشخصية انت كدير وانت هادي وانت هادي، حتى واحد ما كيتدخل فيك، حتى واحد. غامر في الحياة، غامر غامر غامر. غامرت وغامرت هادي عام ونص، غامرت. المشاكل اللي طراو ليا اخي مشاكل في الحياة، accident في طوموبيلات، بزاف بزاف د الحوايج، بزاف ضاع ليا business، غامرت فيه بزاف. كاع داك الشيء اللي بنيت في ديك 5 سنين كان غيطيح ليا، كان غيمشي كامل. وهادي عام ونص وانا مكرفس، تكرفس بزاف بصح. ماشي ما كنقولوا لكم، علاش ما نقولوش لكم؟ ماشي سوقكم، فهمتي؟ mais الحمد لله بديت كنرجع داك الشيء، بديت كنرجع، يعني بحال ما قلت عام ونص بحال بقيت في بلاصتي. ولكن تعلمت، استفدت، انا باقي صغير واستفدت من الاغلاط. خرج غامر، استافد استافد، ما باقي صغير، ما باقي ما مجوج، باقي ما عندك لا ولاد لا والو، استافد، خرج غامر غامر في الحياه. تخسر ما تخسر والو، باش تدير 4 5 تقول لي قلنا حاولت. غامر اصاحبي، خرج غامر غامر. المهم انا غنلخص هادشي هنايا. انا راه ماشي شي حاجه، راه باقي ما واصل، باقي ما ندير والو. راه هاد الساعة راه ما عارفش شي حوايج ملي كيطراو ملي كيجيو، mais ملي كنفكر مزيان كنقول كيفاش وصلت لهاد الشيء، كنقول لا انا صرت كنفسي. واش عقلتي انا اش درتي؟ عقلتي اش درتي؟ عقلتي شنو داز عليك؟ واش عقلتي؟ انت كتسحب ولا انتم غير نعسو ولا صاروا بخير؟ لا، هاد الحوايج كنوريهمش لكم. علاش؟ كتبقى بيز، واش كتبقى داخل privé بتحسب بيز وكتبقى علاش غنوريك انت شكون؟ انت غنوريها لك شكون، واش فهمتي؟ باش تشفاف فيا، لا فهمتي؟ خدم وانت ساكت وتكرفص وانت ساكت، كملي غتوصل. هذيك الساعة ملي غيبقى يسولك علاش كيفاش وهادي، مبقاش تهضر بزاف، مبقاش واقف. اش فراسكم واحد الحاجه؟ اش فراسكم 13 عام ما دوزتش عيد ميلاد مع دارنا. كنت كندوز soit عيد ميلاد مع الوالدة وخويا، soit مع الوالد ديالي جنايا. هاد السبت هذا اول عيد ميلاد غندوز، يعني كنت 13 عام، انا في عمري دابا درت 25 عام، يعني ملي كنت عندي 7 سنين ما دوزتش عيد ميلاد مع دارنا، وهذا اول عيد ميلاد غندوزو مجموعين. يعني شحال هادي ملي كنت عندي 7 سنين، ديك اخر عيد ميلاد دوز بعد 7 سنين مع دارنا، مع بابا وماما وخويا. وملي جيت انا للغربه قلت نجمع العائله، هذا هو الرقم واحد. قريت، تعلمت، درت بزاف د الحوايج والحمد لله رجعت في هذا الشيء. هذا الرقم واحد عندي هو جمع العائله، والحمد لله تحقق لي. هذا هو الهدف ديالي رقم واحد، فهمتي؟ بزاف د الحوايج ما خصكش تبقى تقول بزاف. انا بغيت نقول لكم واحد الحاجه، يعني نتوما عشتوا شي حوايج انا ما عشتوش، ولكن علاش نتوما اللي خرجتوا من بولاد؟ انا واش كنقولوا كاع يعني كتشوفوا بلاد. donc ملي جيت انا الامريكان هذا هو الرقم واحد كان عندي في دماغي، هو هذا كان هذا الرقم واحد في دماغي هو هذا. صحاب دريات عرضوا عليا نخرج كمية نشرب، لا حيد. اناس معقد، oui اناس معقد، لحقت منها 5 سنين 6 سنين، سمعتيني؟ هذيك الساعة غتشوف بزاف الحوايج، فهمتي؟ ما حط هدف في دماغك، هدف ديالك هو جمع العائلة كما قلت لكم، والحمد لله تحقق. mais دابا خصك تحافظ على هاد الاهداف وتشوف اهداف اخرى، فهمتيني؟ وتحقق الاهداف ديال العائلة ديالهم هما. حنا هادشي علاش تزادينا، هادشي علاش ولدونا، باش نوقفوا معاهم ونديروا بزاف الحوايج. هادشي اللي كاين، ان شاء الله خير. شوف وحاول استافد وغامر، وهذا ما كان. تريني، سير la salle تريني، كما قلت لك la salle تعطيك الثقه، ما تعطيك الثقة la salle ماشي على الدريه ولا اي حاجه، درت ما على بالناش شي منا غدير الثقة حتى حاجة ما تبقاش تبان لك الساهله. كاين بزاف ما يتعاود، mais غادي نخليها ندير فيديو ان شاء الله في مارس ولا افريل. يلا تهلا، تصبحوا على خير، او شو اصابع. يلا من بعد.